الزيرو البلد نسيم رياح ساكو أكي كوسا ساكي نوري كوزو أيه أنسي أن إنها قصة للمحصل عليها في هذا العالم بعد يوم واحد زرع الله البذور واحدة تولد جيدا ثم خرجت البراعم أصبحت ورقة مورقة والمثير للدهشة أثنين منا عقدة كون هذا شيء براعم تسير تدريجيا في الارتفاع خرجت البراعم وانتفاخ كومن هو أيضا متحمس أنا سوف تحجبه أنا أتطلع إلى ذلكيد في نهاية المطاف إشرين ارتدى زهرة بيضاء ما مشهد جميل وجاء الفراشة في يصفق أثار اليدين الرقص والرقص والرقص في الخريف ذهبت الزهور ولكن لدي الكثير من البذور تحلق مع الريح ذهبت في السماء ثم ماذا عن إلى أي شخص لم يكن لديك أي شيء العديد من البراعم الخضراء الصفراء لم يخرج السيد وساجي سوف يذهب بعيدا هذا سوف يكون أوتجيش كبيرة الحقل مليء الزهور البيضاء النقية طالما أنها تقف بيتر من ريس الهدايا زهرة بقدر ما أحب دان تشان ثمن المرح أن تكون حرة مع الزهور البيضاء فقط كل شخص لديه الكثير من الفرح لقد حان الله أيضا حسنا دعونا نقدم الأشياء الجيدة للجميع الله ضخمة سلم كبير في السماء واو كما فعلت صاعدة إلى الأعلى في السماوات ومن ناحية أخرى أضغط على الألم من ناغورو الله سوف ترسم السماء في السماء مع تألق الجميع يفاجأ ويفترض نجاح باهري قوس قزح الجميع هو مبهج كيف جميلة الغابة الكيلومتر هو جميل أو دور موسوم اشترى جرس كبير مع الفو أوه سلم الله سوف تسقط إيغاء الذي كان يضغط ساقيها ولكن اشتعلت في الاندفاع استغرق الأمر على زهرة بيضاء على الميدان طالما ترى الزهور فإنها إن التحديق في الأزالية الحمراء والبيضاء فعلت في الربيع عندما يأتي الربيع وجميع الزهور ملء الحشد كما لو كانت على الفوري في كل مرة ألا تعتقدوا أن هذا رائع ومن المؤكد أن أحد الأنواع التي أعطاني الله أعتقد أنه بفضل الساشمي الكبير ونسيم الرياح زهرة العطر الحلو لطيف حتى تتمكن من الاستمرار في كل وقت خاتمة القائن مع الصيد ساساكينو ريكو كان يوم مراسم القبول لجامعة الفن للفتيات ساكو في ساساكيد من قبيل المصادفة كانت المقاعد بجانب بعضها البعض إنها ذكية ودائما لطيف الشمس من الربع كان شخص دافئ مثل علامة قلت أن جئت إلى جمال الفتيات لتلبية هذا الشخص على الرغم من أنني كنت سعيدا ونحن ندعو بعض البعض نانتشان ساكوكين سعيد بقيت دائما معهم لقضاء العطلات الجامعية والسفر في جميع أنحاء اليابان والتحدث عن المستقبل حاولت ذلكي بعد تخرجي لم أتمكن من تلبية ولكن أيضا معرضي الشخصي في باريس كما دعمنا المعرض الفردي للطيور وقالت دائما ساشينتشي أنا أنها حلم لذلك نبذل قصارى جهدكم والحفاظ على الصور أكثر وأكثر واصل تشجيعا صديقي لي يوم الخريف المشمس وقد دعا إلى السماء لا تقول وداعا هنا هي رسم صورة وأنا كتاب مصور المسؤول عن الجملة وآخر صورة صفحة واحدة وسوف أكون سعيدا جدا لأنها سوف تبرز التنفس من الرياح إلى العالم كما تذكر من الصداقة الساخنة وهذا الكتاب واحد هو أفضل من أفضل أصدقائيين الذين يعيشون في حديقة السماء مكرسة للصيد ساكاكينو ريكو أيضا بشكل غير متوقع أولئك الذين حصلوا على هذا الكتاب في متناول اليد والزهور الملونة تتفتح في هذا المجال عندما نظرت إلى تذكرت قصة هذا زهرة من الرياح في البلاد أنا جعلت هذا كتاب مصور مع 80 أن يكون ضحكة
في حالة في نشر زهرة بلد نسي من رياح أعطيت الشكر لكثير من الناس كان وأنا أعرب عن خالص امتناني ربيع 2007 فرنسا سالون دورة عضو ساكو أكيكو نوريكو ساسكي أكيكو ساكو في الليوار في فرنسا.